ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله عز وجل الباري سبحانه يقول في سورة النساء: ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم. الله يقول لكان خيرا لهم، الله لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Don't forget to subscribe us and to enable notifications.